السلام عليكم، كي دايرين؟ شخباركم؟ اليوم جبت لكم وصفه ديال الشعر ماشي ديال الاكل. هاد الوصفه كديرها ليا ماما ديما من كنت صغيره. فريمون كتخلي الشعر يقوى وكتعطي واحد الكثافه اللي زعما ما تصوروش شحال كتعطي الكثافه للشعر. الوغ اليوم درنا انا وماما اليوم الصباح هذا صايبناه، ها هو قديناه. غنرجع غنقول لكم المكونات. عندنا الحرمل كلكم كتعرفوا الحرمل. عندنا القرنفل، كلكم كتعرفوا القرنفل. الخزامه غنيه عن التعريف، الخزامه. وعندنا الزيت البلديه بلا ملحه، ما يكونش فيها الملحه. ها هي درنا الزيت البلديه. الوغ غنوريكم كيفاش الطريقه. كتاخذوا 3 معالق ماما ياك، 3 معالق د الحرمل، 3 معالق الحرمل، 3 معالق قرنفل، 3 معالق ديال الخزامه، 3 معالق ديال الخزامه. قرنفل هرمشوه في مولينيكس صافي، وحطوهم في المقله ب3 بيهم، وزيدوا عليهم نص كاس الزيت البلديه بلا ملح، لا ملحه. وملي غادي يطيبوا نقصوا عليهم العافيه، يطيبوا مزيان مزيان، وتحاولوا ما تحرقش الزيت. وبعد ما طيب لكم الزيت غتاخذوا قريعه اللي غتديروا فيها المكونات كاملين، ديروا حتى ديك الخلطه، ما تهبطوش غير الزيت بوحديتها، تهبط كامل ديك الخلطه كما قالت لكم ماما. كتخليهم يطيبوا مزيان وتخليهم يبردوا مزيان، وتحطوهم في اي قرعه عندكم بحال هكا، تحطوهم وتخليهم. وغتخليو هاد المكونات ديالتهم كيبقاو المده طويله معاكم. هاد المكونات كتبقى باش كيعطي هذاك المفعول ديال الخزامه وديال الحرمل والقرنفل ومزيان الشعر. كتشقوا به الشعر مزيان وتخليو كاع بحال قبل ما ديروا الحمام المغربي ديالنا، غتحطوا وتبقاو فيهم شويه ديك الزيت في شعركم وعاد تغسلوا، وغتشوفوا النتيجه انه فريمون كيكثر الشعر. الحرمل راه مزيان للشعر مزيان، وكنتمنى يعجبكم. ودابا غنهضر باللبنانيه على عائله راجلي وصحابي باش يعرفوا هاد الوصفه حتى هما. اوكي نرجع نحكي هلا باللبناني. في صراحه بدنا نحكي مغربي ونحكي لبناني لكن رفقاتي واصحابي يفهموا. المكونات اللي عندنا قرنفل، عندنا لافندر، عندنا الحرمل. نبتة الحرمل موجودة فيكم تكتبوها على جوجل، موجودة بأي بلد. وعندنا زيت زيتون أصلية. ليش هيدي الوصفة أنا عم بعطيكم إياها؟ بعطيكم هالوصفة عن جد اللي هي أنا من وأنا صغيرة عم بعملها. واليوم ماما تذكرناها، قلت لنا انه عن جد شعري بده زيت، بده يعني انه يرجع كيف ما كان قبل لما كنت بالمغرب. رجعنا اليوم الصبح عملناها انا وياها اليوم، وقلت خليني صورها وخليني اعطيها للناس اللي عندهم مشكله بالشعر، ما بيقوى شعرهم، بده عنايه اكثر. لكن تاخذوا 3 معالق من القرنفل، و3 معالق من اللافندر، و3 معالق من الحرمل. القرنفل الوحيد اللي بتحطوه يعني على بالمولينكس شوي هيك، شوي ما يكون كتير، ما تعملوه ميكس كتير، بس شوي ليصير الخليط هيك يعني كلهم مع بعض. وتجيبوا نصف كباية زيت زيتون، قلتلكم ما لازم يكون فيها ملح، اوكي. وبتحطوهم بمقلاية وعلى نار هادي، بتخلوها كتير تنطبخ. بعدين بتجيبوها بتحطوا باي شيء عندكم، تخلوه قبل ما تفوتوا تعملوا حمام، بتخلوها على شعركم على فروة الراس. بتبلشوا على فروة الراس بتحطوا هيدي الزيت زيتون. وان شاء الله يا رب هيك تعجبكم، وانه عن جد بتعطي هيك الشعر بيقوى وبتلاحظوا انتم الفرق من فتره لفتره. وريحه ما تتخيلوا قد ايه الريحه كتير طيبه وكتير حلوه. ان شاء الله يعجبكم الفيديو، وصحابي وصحاباتي ان شاء الله يعجبكم الفيديو اللي درت. هاد الوصفات يعجبكم وتساعدكم في شعركم. ميرسي بوكو، بشوفكم، باي باي.